متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، اقتراح جديد، همزه جديده. كما عودتكم دائما، الهمزة ديال هذا الفيديو هي هذه جلابه منبته كاملة بالعقيق وحتى في الملاقيه ديال الجلابه، غير solde 150 درهم، لان هذا الموديل هذا كان ديال العام اللي فات. كما كتشوفوا اللوينات كلهم غزالين. بالنسبة les tailles من L حتى ل 3 XL، الكمية راها جد محدوده. ما عليكم الا تسكرينيو اللي بغيتو وتبعتوه لي عبر الواتساب في الرقم اللي كيظهر على الشاشه. راه غير solde 150 درهم لا غير. ما تنسوش الا عجبكم المحتوى ديالنا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. دائما كنزل لكم موديلات زوينة غزاله ب qualité ممتازه، بتشكيله اللي هي رائعة جدا واخر ما كاين في السوق المغربي. بالنسبة لهذا الاقتراح اللي هو solde حيت ديال العام اللي فات. شكرا على المتابعه، الى اللقاء.